les amis, j'espère que vous allez bien. Vous m'en manquez vraiment. J'espère que غادي مزيان مع les préparations ديال الباك والجهوي. راكم عارفين ما بقاش بزاف وإن شاء الله كنتمنى انه اي واحد باغي شي نقطة ولا باغي شي كلاسمون مهم نيمبورط انه ياخدها وينجح. ما تخافوش، راه كيف كنقول لكم ديما سافا باسي ومازال بزاف ديال لي نيفو اللي غادي تلقاوهم في الدومين ديالكم الدراسي. دونك الباك والجهوي غيكونوا هما اسهل نيفو غادي دوزو في حياتكم ديال القرايه. دونك بروفيتيفو من هاد لوبورتونيتي ديال الباك، حيت فريمون كيكون لي زيكزام ساهلين، الامتحان كيكون ساهل زعما على بورتي، او موان بعدا كتشوفوا شي حاجه اللي قارينها. دونك حيدوا غير شويه الخلعه وديجا راه غتكونوا بريباريتو. كل واحد عنده سا مانيير بريباري. دونك هاد جوج الحوايج هما اللي مهمين، انكم تثقوا في راسكم وبريبارين مزيان وان شاء الله خير. anyway رجعوا لموضوعنا اللي هو لا فيولونس. هاد السوجي صراحه والبارح جاوني عليه واحد 3 كومونتير سكسيسيف. دونك قلت علاش لا ما نكتبش لكم، واخا راه قلت لكم شحال من مره يعني كنكتب. عطيتكم لا ميثود باش نتوما تبقاو تكتبوا لي سوجي. مي سا نوبيش انه الا تطلب مني شي سوجي بزاف نخدمو معكم. وكنقولها المره الثانيه والثالثه انني ماشي استاذه، حتى انا مازال كنقرا بحالكم. دونك طوليري موا حيت فريمون انا جي با اسي دو طون، مي كنحاول انني نعطيكم شويه الوقت وصافي. بون لا فيولونس ريغل تيل لي بروبليم، سي ان سوجي سامبل وبزاف بغاو ان سوجي سامبل، يعني ماشي شي سوجي واعر بزاف. وديجا هادشي اللي غيكون ما غيتحطوش لي سوجي واعرين بزاف، ديجا كل كاع لي سوجي ارغومونطاتيف. دونك تو ديبون دو فو و فوز ارغومون، يعني الحجج اللي كتعطيو هما اللي كي فون لا ديفيرونس entre un sujet et un autre ou là une production et une autre. دونك نبداو على بركة الله. اول حاجه عندنا هو l'introduction. Certaines personnes croient qu'avec la violence on pourrait résoudre les problèmes de vie produits par les autres. Or, cela est-il raisonnable? Alors, غندير وقيله بحال ديما حتى نقرا لكم التكست كامل وابخي نبقى نشرح لكم بارتي بارتي باش كومسا تفهموا معايا اكثر. alors كيف ديما غادي ندير سيرت ومي، حيت احسن حاجه في ان سوجي هو انك تكون الا قدرتي دير كونتر بور. مي كيف ما شفنا في السوجي اللي قبل اللي هو سويسيد اون ايتي اوبليجي باش نديرو كونتر. مي قلت لكم لي زارغومون اللي كيبدلوا لا برودكسيون اكريت، يعني قد ما عطيتي ان ارغومون اللي كيكون لوجيك قد ما مزيان، قد ما عطيتي ان ارغومون ماشي لوجيك قد ما كتبان انك باغي غير تعمر الورقه. Donc, certes, la violence, dans certaines situations, s'avère nécessaire. يعني قلت لكم ما نشرحش، المهم حتى نكمل. En effet, il faut utiliser la violence pour se défendre lorsqu'il s'agit d'un viol ou lorsqu'on est attaqué par des criminels voleurs. C'est le seul moyen qui va nous permettre de s'enfuir, voire rester en vie pour quelques situations qui peuvent être graves. On peut prendre l'exemple d'une personne qui s'est attaquée par des voleurs. S'il n'utilise pas sa force ou un moyen pour les éloigner, elle subira des blessures sans doute. Mais la violence, dans la plupart du temps, se traduit comme un problème et non pas une solution. En effet, l'utilisation de la force physique ou matérielle semble inutile, vu qu'elle développe la haine et le mépris entre les individus. C'est pour cela on doit être flexible, attentif pour faire régner un climat d'entente et de sécurité.
En outre, faire recours à la violence est parfois un signe de faiblesse et de peur, et non pas de courage. Alors, في الخاتمة ولا في la conclusion, en guise de conclusion, personne ne peut trancher la vérité absolue. Des fois, la vérité absolue, هنا عاودتها جوج مرات. Donc, خصني نحيدها. La violence peut paraître un moyen pour résoudre le problème, mais le dialogue est vivement recommandé. Donc, هنا حاولت بزاف انني نكتب لكم بواحد الطريقه تري سامبل، يعني كنفكر في لو مومون ديال الامتحان تقدروا تلفوا، تقدروا مهم كيوقع داكشي، يعني تقدروا تعطيوهم احسن، ولكن مع الخلعه ومع بزاف د الحوايج الله يحسن العوان كتلفوا. دونك كنقول كيفاش غادي نقدر انا نجيري هذيك لا سيتوياسيون بواحد لي زارغومون اللي غير طاحوا ليا البال. وفريمون في هذا السوجي ما حاولتش نفكر بزاف، حاولت نحط راسي لا ميزون سيتوياسيون في بلاصتكم باش كومسا نعرف نوريكم كيفاش تقدروا ديروا. Donc, نبداو بالشرح. Certaines personnes croient qu'avec la violence, on pourrait résoudre les problèmes de vie produits par les autres. Or, cela est-il raisonnable? Donc, بزاف الناس كيسحب لهم انه avec la violence يعني بالعنف كنقدروا نحلوا المشاكل ديال الحياة الناتجة من الناس آخرين. Or cela est-il raisonnable? واش هادشي raisonnable؟ واش هادشي كيدخل العقل؟ واش خصنا نستعملوا لا violence باش نحلوا المشاكل؟ Alors certes, la violence dans certaines situations s'avère nécessaire. أنا كنقول pour des situations كاين في بعض الحالات اللي ضروري نستعملوا فيها العنف، يعني الحالات اللي كتكون حياتنا معرضة فيها للخطر. امتى؟ ملي بحال مثلا في قضايا الاغتصاب، في قضايا الشفرة، وفي قضايا العنف. يعني ملي هنا جي بيان دي فيول، حيت فيول حتى هو كنت عطيتو ارغومون في لا بين دو مور وقالوا لي وقيلا راه بغيتي تقولي فول. نو، جي بيان دي فيول ديال لي بيدوفيلي، يعني الناس اللي كيغتصبوا الدراري الصغار كيستاهلوا الاعدام. Donc je dis bien le viol ou lorsque on est attaqué par des criminels، يعني مثلا الناس اللي كيتلقاو لهم دي كريمينال ولا كيهددوهم ولا شي حاجه، يعني كيلقاو راسهم في واحد لا سيتوياسيون الا ما هما ما استعملوش العنف، يعني ما غيقدروش يسلكوا بحياتهم. سي صا. دونك هو لو سول موين، يعني الطريقه الوحيده اللي غتخلينا نهربوا من هذيك لا سيتوياسيون الخايبه و voir avec eux كتعني واكثر من ذلك نبقاو حيين، ماشي voir sans eux. دونك في بعض الحالات دونك on peut prendre l'exemple. دونك عطيت l'exemple ديال انسان تلقاو ليه مثلا شفاره، الا ما دارش العنف والقوه ما كاينش un moyen pour s'éloigner, sinon il subira des blessures. يعني إلا ما استعملش العنف أقل حاجة هي دي بليسور، يعني جروح وهكا سكيفا افيك. دونك هذا الارغومون، هادو علاش قلت لي زارغومون، علاش قلت pour contre قلت أنه la violence dans la plupart du temps se traduit avec comme problème et non pas une solution، يعني مشكل، حيت l'utilisation de la force physico-matérielle semble inutile، ما عندها حتى شي معنى vu qu'elle développe. علاش؟ لحقاش كتطور واحد الشعور بلا ان الكره، لو ميبري انتر لي انديفيدو، يعني اي واحد كيحاول يعنفك وما كيتفاهمش معاك وبغي يفرض الراي ديالو بالقوه، بيان سور ما غاديش تبغيه وما غاديش تبقى شاد الخط مع هذاك الانسان اللي باغي يستعمل القوه باش يوصل واحد الحاجه. Donc c'est pour cela on doit être flexible، يعني flexible attentif كنسمعوا pour faire régner واحد climat d'entente et de sécurité، يعني باش نخليو نغنيو، كنعرفش نشرح باللغه العربيه، يعني واحد الجو ديال نشرو واحد الجو ديال l'entente et de sécurité مهم. En outre, faire recours à la violence est parfois un signe de faiblesse et peur et non pas de courage. حيت تاني la violence كتبين على انه الواحد
ضعيف شخصية أو ضعيف et peur et non pas de courage. ماشي ضروري اللي استعملتي القوة راك واعر، مي باغ كتكون خايف من انه الاخر يفرض الرأي ديالو عليك ويغلبك في لي زارغومون اللي كيعطي، ولا يغلبك في واحد الحاجه. دونك انت الوسيله الوحيده تقدر تغلبو بها دو روتور هي لا فيولونس، حيت ما كتقدرش تخدم دماغك. En guise de conclusion, personne ne peut trancher la vérité absolue. Des fois, la violence peut paraître un moyen pour résoudre le problème, mais le dialogue est vivement recommandé. Donc, la conclusion الشهيرة اللي كنقول لكم ديروا لي en guise de conclusion، حتى واحد ما يقدر trancher la vérité absolue. La violence peut paraître un moyen pour résoudre le problème, mais le dialogue est vivement recommandé. يعني يمكن نحلو بها المشاكل، ولكن le dialogue هو اللي recommandé كتر. دونك هذه هي لا برودكسيون اكريت ديال لا فيولونس. فيت فير نعطيكم واحد الدقيقه ديال واحد النصائح اللي بغيت نقول لكم. الا نزلتوا في لي كومونتير ديال لي فيديو القدام ولا لي فيديو اللي يلاه حطيت، تلقاو انه بزاف الناس جايبين مزيان في الفروض وفي الامتحانات. دونك كنقول هادشي باش نشجعكم، نقول لكم انه الا حفظتوا وخصوصا اللغه الفرنسيه الا تبعتوا معايا هاد الفيديوهات اللي عطيت وزدتوا دوطخ برودكسيون اكريت ولا شفتوا دوطخ فيديو سور دوطخ شين، ما عرفتش واش كاينين دي شين ولا لا كيعطيو لا برودكسيون اكريت، غادي نجيبو مزيان. كاين اللي جاب 18 وما كاينش كيجيب كاع المعدل. دونك soyez fort et تيقوا في راسكم بزاف، راه هادشي اللي كاين. وكنتمنى لكم فريمون حظ موفق. وكيف ديما ملي يطلعوا النتائج ان شاء الله عاودوا كتبوا لي في لي كومونتير شحال جبتوا، حيت هادشي كيفرحني كيخليني نعرف انني درت واحد المجهود ودرت واحد الحاجه زوينه اللي معنويه اكثر. و بون كوراج باش تفرحوا راسكم وتفرحوا والديكم. وان شاء الله الى قد الوقت نقدر نحط لكم une autre production écrite. sinon حتى الموسم الدراسي الجاي ان شاء الله. رمضان مبارك في هاد لي جوغ اللي بقاو، العيد مبارك. ما بقاش بزاف في رمضان. et je vous dis à très bientôt. باي باي.